Bonjour tout le monde et j'espère que vous allez bien. Alors كنا وقفنا في الفيديو بريزيدون في هذا ليكزامبل اللي هو علاش كالغومار. Alors شنو طالب منا ليكزامبل؟ اننا نكتبوا لنا الغوريثم qui affiche la sommation de deux nombres. صافي باين واضح الالغوريثم على السوماسيون ديال دو نومبر. الملاحظه اللي كنت قلت لكم ملي دوني ديال ليكزامبل ما تخرجوا حتى حاجه، خرجوا حاجه وحيده هي les variables اللي غنتريتي. صافي في لا بارتي ديال الديكلاراسيون شنو لي فاريابل اللي غندير؟ عندي دو نومبر اللي كيفاريي داكو، ولكن لا ديكلاريت شي دو نومبر واش صحيحه ولا غلط؟ غلط، حيت راه ماشي دو نومبر. هادوك دو نومبر شنو غدير لهم؟ غدير لهم سوماسيون اش تعطي ريزولتا. ريزولتا ماشي فاريابل، يعني انت غديكلاري غدير ا بلس بي شنو غتعطيك؟ تاتا غتعطيك واحد الريزولتا اللي خاصك تكون ديجا مديكلاريها، حيت الديكلاراسيون كتخليك توجد بلايصه، كتخليك كل حاجه كتوجد لها بلايصه كتسناها في لا بارتي ديال التريتمون. يعني في الديبي غدير لها شنو غدير لها ستوكيها. يعني انا ستوكيت هنا ستوكيت بي وجايه في الطريق واحد سي اللي هي ريزولتا، خاصني نديكلاريها نوجد هذيك البلايصه. داكوغ. الوغ اول حاجه كنبداو بها هي الالغوريثم، كنسميوه اي سميه بغينا، المهم تكون غير كتماشى مع ليكزامبل. سميتو انا سوم لي فاريابل، قلنا 3 ديال لي فاريابل، تيب ديالهم اونتيي ديبي écrire donner deux nombres. نقول لكم الغومار اش كتقول، شنو لي زيتاب ديال هادي. تخيلوا معايا دابا انفو درت الفاريابل، درت ا بي سي، جات هنا توجدات واحد البلايص توجدوا باش يتستوكا فيهم دي نومبر. يعني بحال هاد البارتي ديال الديكلاراسيون كتوجد ما كدير حتى حاجه، كتوجد بلايص. داكوغ. يعني غيكون غلط الا ديكلاريتي غير او بي وسي. ملي غتريطي انا راه غلط دير واحد الفاريابل وما توجدش لي بلاصتو. داكوغ. يعني هنا حنا وجدنا 3 البلايص، وجدناهم باقي خاويين، باقي ما درنا فيهم والو. داكوغ. دونك وجدنا بلاصه ا، بلاصه بي، بلاصه سي. داكوغ. اول حاجه شنو كنديرو في الديبي؟ كنكتبو ميساج لليوتيليزاتور، كنقول له عطينا دو نوم. دابا ليكزامبل طالب منا اننا نديرو السوماسيون ديال دو نوم، خاصنا بعدا يكونوا عندنا هذوك لي نومبر. انا كنصيفط ميساج وسط ليغومي، طول بال من ليغومي، وسط ليغومي كنصيفط ميساج كنقول ليه دوني دو نومبر، عطيني هذوك دو نومبر. كي صيفط لي هو ميساج كيعطيني هذوك دو نومبر ليغ ا ليغ بي. اون فوا كيعطيني هاد لو نومبر وكنقراهم ليغ ا ليغ بي، اوتوماتيك هاد ا غتمشي لاكاز ميموار تخبى، هاد ليغ بي غتمشي لاكاز ميموار غتخبى بي، حيت الصافي راه عطاني دي فالور، راه عطاني قيم غيتخباو في لاكاز ميموار. ولكن حنايا ما كنبينوش، فهمتي؟ داكشي كنخدمو سري، كنخليو ا وكنخليو بي، ولكن راه ما وراء راه كاين واحد الفالور ديال هذاك او ديال هذيك بي مخبيه في هاد لاكاز ميموار. داكوغ. الوغ كيما كتشوفوا هنا اون فوا قريت ا وقريت بي، نقدروا واحد الغومارك نقدروا نكتبوا ليغ ا فيرغول بي. حنا احرار نكتبوا بهذه الطريقه او نكتبوا ليغ ا فيرغول بي، سي لا ميم شوز. اون فوا قريت ا و بي خبيتهم في لاكاز ميموار. داكوغ. دابا انا قريت لي نومبر، شنو مطلوب مني اصلا؟ خصني ندير الكالكول، خصني ندير الصوم، غنديرها في عقلي غندير السوماسيون وغندير الافيكتاسيون لسي. علاش افيكتاسيون ماشي ايكال؟ كنا ديجا عرفنا شنو هي الافيكتاسيون. المهم هاد لابارتي رجعوا ليها الا ما كنتوش فرجوا فيها. كنا درنا افيكتاسيون سي، يعني هذيك الريزولتا غنخبيوها. افيكتاسيون كتعني تخبي ستوكي،
غنستوكيو هاديك السي لي ريزولطا ديال سوماسيون ديال او بي غنستوكيوها فين هنا، حيت ديجا ديكلارينا في لابارتي ديكلاراسيون توجدات لها بلايص. كون ما كانش بلايص فين ما كاينش غتبغي تخبى ما تلقى فين تخبى طلع ايرور. داكوغ، داكشي علاش درنا هاديك كون درنا ايغال راه ما درتيش الامر، ما عطيتيش امر بان سي خصها تخبى، حيت هنا اكريغ ليغ عطات امر الاو بي تخباو في لاكاز ميموار، ولكن الا درتي ايغال ما عطاتش امر ان سي ما غتخباش هنا. يعني في كلتا الحالتين يعني جوج حوايج مهمين، خاصك ديكلاري هاد السي في لابارتي ديال الديكلاراسيون، وخاص دير لافيكتاسيون باش السي تخبى في لاكاز ميموار. حنا بغينا غير نخبيو هذاك النوع. داكوغ، ملي خبينا السي هنا شنو غيجي عندنا؟ اون فوا خبينا سي في لاكاز ميموار شنو غنديرو؟ غنكتبو ميساج غنعطيو اننا صافي راه لقينا الريزولطا، نكتبو لا سوم اي لي فيرغول باردون لي غيومي والفيرغول. داكوغ، و سي خارجه على لي غيومي. علاش؟ شنو كتعني سي داخل لي غيومي و سي خارجه لي غيومي؟ سي خارج لي غيومي كوني دون لا كاز ميموار. دابا غنسولكم واش هاد السي كوني دون لا كاز ميموار ولا ماشي كوني دون لا كاز ميموار؟ قبل ما تجاوبوني جاوبوا على واحد السؤال اخر. شنو كتعني كوني دون لا كاز ميموار ولا ان كوني دون لا كاز ميموار؟ يعني انها مخبيه في كاز ميموار. هذه هي معنى كوني دون لا كاز ميموار، كاينه في لا كاز ميموار. ورسي كاينه في لا كاز ميموار، كاينه في لا كاز ميموار، دونك خرجوها من لي غيومي. ايرور الا درتي سي وسط لي غيومي حيتاش غتحسب ان كوني دون لا كاز ميموار. قاعده وصافي كتقول انك لا دخلتي سي وسط لي غيومي وهي كوني دون لا كاز ميموار راه ايرور. يعني حنا ملي كنبغيو نعطيو شي ريزولطا صافي هنا دوني دو نومبر. الا بغيت مثلا نكتب ميساج بطريقه اخرى دوني دو نومبر وبغيت نكتب ا اي بي، واش غنكتبهم وسط لي غيومي ولا غنخرجهم من لي غيومي؟ في نظركم بطبيعه الحال غنكتبهم وسط لي غيومي، راهم ان كوني دون لا كاز ميموار. راه ملي كتبت هاد الميساج راه مازال كانت لا كاز ميموار هنا او هاد البلاصه والبلاصه كانت خاويه، كانت غير موجوده صافي هادشي اللي كان، اما هي راه كانت خاويه. اما ملي درت ليغ ا ليغ بي صافي اوتوماتيكمون جات تخبات هنا ا وتخبات هنا بي. داكوغ، يعني هنا عندي الحق نكتب دوني دو نومبر ا اي بي و او بي نكتبهم وسط لي غيومي، عندي الحق حيت راهم كيتعتبروا ان كوني دون لا كاز ميموار. ميم اون فوا درت ليغ ا ليغ بي ولاو كوني صافي ولاو معروفين صافي راه مشاو اوتوماتيكمون. عيد هاد 3 سطور صافي درت ا هنا و بي هنا كانوا ديجا موجودين بلايصهم ودابا راه ستوكر. وسي حتى هي ستوكاج لافيكتاسيون هي ولات كوني دون لا كاز ميموار. داكشي علاش ايرور انك تكتب سي وسط لي غيومي. صافي راه فهمتوا الفكره كيفاش. دابا ندوزو ان اوتر اكزامبل. عندنا اكزامبل 2 او لا اكزرسيس لا ميم شوز. écrire un algorithme qui affiche la somme, le produit, la soustraction de deux nombres réels. يعني هنا هاد ليكزيرسيس ما طالبش منا غير لا سوم بحال الاول، طالب ندير البرودوي سوستراكسيون عادي. بلاصت غندير غير لا سوم غتزيد البرودوي غنزيد سوستراكسيون. ولكن بلاتي واش حتى لابارتي ديال باردون في لابارتي ديال الديكلاراسيون واش غنخلي غير 3 ديال لي نومبر؟ هذا هو السؤال المطروح. صافي ا و بي و سي ما نزيدش دي نومبر اخرين. لا غلط، حتى غتزيد البرودوي وغتزيد سوستراكسيون، يعني غيبانو دي فاريابل اخرين دي ريزولطا اخرين ضروري ديكلار. يعني 3 غنزيد عليهم 2 اخرين ديال البرودوي ديال سوستراكسيون. الوغ ها هو الريبونس او لا l'algorithme.
الغوريثم عندنا devant ديال الالغوريثم كديروا لو نون ديال الالغوريثم. بالنسبه للنون سميه اي حاجه طيح لك في بالك تكون كتماشى مع ليكزيرسيس. واحد الغومارك نقدر هنا نسميه حيد هاد الكالكول ونسميه سوم برودوي سوستراكسيون. داكوغ. ولكن الملاحظه هي ما عندكش الحق دير سوم بعيد على دير لاسباس بين جوج الكلمات في لو نون ديال الالغوريثم. ركزوا معايا قدام الالغوريثم ما عندكش دير لو نون، ما عندكش الحق دير لو نون ديال الالغوريثم في لاسباس. الوغ شنو الحل؟ لاصقهم مع بعضياتهم؟ لا، غندير بيناتهم تيغي وغتهنا سوم تيغي برودوي تيغي سوستراكسيون. انا خرجت من باب واسع وسميتهم كالكول. فاريابل، خمسه لي فاريابل ا بي سي دي او. A ou B هما لي دو نومبر، سي ديال سوماسيون، دي ديال سوستراكسيون، او ديال برودوي. غيال، علاش قلنا غيال؟ علاش ما قلناش اونتي؟ نقدروا نقولوا اونتي راهم دي نومبر سواء غيال، ولكن رجعوا ليكزيرسيس اشنو قال؟ دو نومبر غيال بوان فينال، ديكلاريهم غيال وتهنا. écrire donner دو نومبر. اول ميساج كنكتبوا ليوتيليزاتور يعطينا دو نومبر، هو يعني حنا مهدنا هنا راه تصاوبنا 5 البلايص وجدناهم بلاصه بلاصه بلاصه. هنا غتجي اول حاجه غتستوكي او تستوكي بي واحد الميساج غتكتبوا ليوتيليزاتور غتقول لي عطيني دو نومبر لي الي بي. اون فوا قريتها ستوكات او ستوكات بي غنبدا ستوكي سي و دي و او. L'affectation A plus B affectation C ou A moins B affectation D ou A fois B affectation le E. يعني الريزولتا اللي غيخرجوا غيتخباو صافي عادي، راه ماشي شي حاجه صعيبه. باللي سالينا غنديرو الميساج نكتبو فيه الريزولتا لا سوم اي سي لا سوستراكسيون اي دي. شنو قلنا قبيله؟ ريزولتا نخرجوها اللي تكون كوني دون لا كاز ميموار كنخرجوها من وسط لي غيومي. اتونسيون البرودوي اي او. وفين واحد لو مارك هي على هاد لا بارتي نقدروا نكتبوا بهاد الطريقه لا سوم اي لا سوستراكسيون اي لو برودوي اي. كاينه واحد الطريقه اخرى انت حر تكتب بهاد الطريقه ولا تكتب بهاد الطريقه الاخرى سي لا ميم شوز. هاي الطريقه كدير écrire ا راه كوني دون لا كاز ميموار ما عندكش الحق دير لي غيومي. بي تاهي كوني دون لا كاز ميموار. سي كوني دون لا كاز ميموار ما عندكش الحق نهائيا ديرو موس لي غيومي. ولكن سوم هاد بليس راه ميساج سوم كنديروها وسط لي غيومي حيت وسط لي غيومي كنديرو لي ميساج. ولكن لي ميساج اللي كيكونوا الا كانوا دي فاريابل وكيكونوا كوني دون لا كاز ميموار ما عندكش الحق ديرهم وسط لي غيومي. داكوغ حيت لي غيومي خدمتهم انهم كيصيفطوا الميساج، ولكن ا كونديسيون ان الميساج ما يكونش فيه دي فاريابل ويكونوا كوني دون لا كاز ميموار. هنا الغيومي كيقول لك لا هذه ماشي خدمتنا، حنا ما كنصيفطوش دي فاريابل يكونوا كوني دون لا كاز ميموار، يعني كيطلع لك ايرور. داكوغ. الو قلنا ا بلس بي غيومي كنديروها على بلس غيومي على ايكال سي والميم برانسيب هنا. داكوغ. بهذا غنكونوا جاوبنا على ليكزامبل وسالينا. مهم الى عجبكم الفيديو ديروا جيم وبارطاجيو القناه. اي بون شانس.